أنصاري انتبه، مريم كانت حوالين القصر. سمعتوا الصوت؟ لسه ما كملت. مريم المرعبة هون حوالين هذا القصر، خلينا نشوف وندور عليها مع بعض. هي كانت هون يا مغامرين حوالين هذا القصر المرعب مثل ما شايفين. تعالوا ندور عليها، يمكن تكون هي حوالين الباب هداك. خلينا نشوف مع بعض. الأصوات كانت تطلع من جوا من داخل هذا الباب. خلينا نحاول نشوف هل الباب بينفتح أو لا. خليني أشغل الضوء. ما بينفتح، مسكر. سمعتوا الأصوات عم تطلع من هون، أصوات عم تطلع من هون شوي. اشتغل الضوء لحاله، شفتوا؟ قسما بالله لحاله اشتغل الضوء، شفتوا؟ معناها في حدا. قلت لكم في حدا. شوفوا كيف الضوء اشتغل. شفتوا الصوت عم يطلع من هون؟ شوفوا الضوء كيف اشتغل. يا إلهي.